السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا احبابنا، معكم سيف في قناة تربية الحسين والكناري. عجبتني خوتي هاد ليدي، ما عرف شكون اللي دارها، حبيت نشكره برك ونبارطاجي له هاد الفيديو، يعطيه الصحة. دارهم في الشجر كامل، هنا ليه ثاني بارطو دارهم. عجبتني المبادرة تاعو، ربي يبارك ما شاء الله. بين انسان باللي طيب، بيسك في الوقت هذا سخانة اي انسان يقدر يتما يحط قرعه ولا سينه يحطها فوق السطح تاع دارهم، يحط منها يدي لازر تما يشربوا منها الفراخ ولا الحيوانات ولا الطيور كامل، ومنها يدي لازر. والله خوتي عجبتني صح ما شاء الله. ودارها هنا في الحديقه هذه حدايا، انا شربت الماء كي غير كي تولى فيهم، حبيت نعبيهم وندير فيديو بارطاجي للجماعه وميمتو هو ربي يتقبل عليه وبارك الله فيه. بيسكو لا غير صافي بليزير تما، الحمد لله. كي تلقى ناس كيما هكا مازال الخير والله يا خوتي ما شاء الله، صافي بليزير. ودار بارطو في الشجر كامل يعني ما شاء الله. ليسونسيال خوتي، ادعيو له معاكم بالخير وكثر خير وربي يحفظو، واذا ما عندوش الولاد ربي يرزقو، واذا ما عندوش صحه ربي يعطيه الصحه، واذا ما عندوش دراهم ربي يعطيه الدراهم، ربي يحفظه ان شاء الله. وانا من الفيديو هذا نقول لك خويا بارك الله فيك وربي يقبل عليك ان شاء الله، وان شاء الله نشاركوك في الاجر. والسلام عليكم.